अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन ورسوله النبي الكريم الأمين المكين الهنين الرؤوف الرحيم والصلاة والسلام على خير خلقه ونور عرشه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وإترته وأولياء أمته وعلماء ملته وشهداء محبته أجمعين لأسماء على ابنه الغوث الأعظم الجيلاني وابنه الغوث الأعظم الجيلاني وابنه الخواجي الأعظم الأجميري وشهيد محبته الإمام أحمد رضا البريلوي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وسندنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشرا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشر صلوات وحط عنه 10 خطيئات ورفعت له 10 درجات قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي من أمتي صلاة مخلصا من قلبه صلى الله عليه بها 10 درجات وكتب له بها 10 حسنات ومحيا عنه 10 سيئات قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم صلاة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البخيل الذي من ذكرت عنده فلم يصلي علي أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم
कतरा कतरा दरूद पड़ता है, जर्रा जर्रा